طاهر، سامحني طاهر، هل ما تعتقدش بانه هذا الشاب، هذا ابنك 18 سنه، جا للجزائر العاصمه، c'est grand، عايش وحده في الجزائر العاصمه، un jeune de 18 ans، حتى الان راه 23 سنه، 5 سنوات هنا في العاصمه، تقريبا اصبح كانه ابن الفريق، لانه من 18 سنة en catégorie jeune هو في مولوديه الجزائر. هل هذا كله ما تعتبرش ربما ساهم في هذا الخطا؟ ما يخفالكش رضوان باللي c'est vrai، جا 18 ans، جا junior ودار ال début تاعه، دار في l'MCO، benjamin، minime، cadet، من بعد راح JSMO، من بعد جا l'MCA en junior 18 ans. Alger كبيره، لا c'est un grand club عندها هذيك كاين الشعبيه، نعم. L'entourage ثاني يلعب دور، les joueurs، ماشي غير ولدي، راهي عند كاع des joueurs، ماشي غير ولدي. صح، الوزاني بوه connu كلش. Donc نتمنى هذه تكون عبره كاع اللعابه. وانا je suis sûr، تقدروا غير نهضر معاكم، je suis sûr زعما ما يتناولهاش هكا. بالك كيف ما باليش، ماشي نبرر فيه، بصح ما دخلتليش في راسي، parce que نامن ولدي comme امنه، ما يتعاطاش الصولا، ما خصوش يتعاطى الصولا باش يكون en forme ولا يكون قوي، عنده les capacités باش يلعب في هذا ال grand club.